منشوف البوسترات أو الملصقات ومنتفاعل معها بشكل يومي بالشوارع وعلى الحافلات بمحلات السوبر ماركت أو بالمسارح. لكن نادراً ما منتوقف لنفكر إنه هالبوسترات مش مجرد إعلانات، بل هي لمحات من التاريخ ومضات من الفن والتصميم وأدوات إقناع مؤثرة. خلونا نحكي عن فن البوسترات. قد يبدو فن البوسترات شكل بسيط من أشكال التواصل البصري، لكنه كمان بيحمل تاريخ غني يجسد تحولات كبيرة بالمجتمع والتكنولوجيا والفن، حيث بيمثل تطور هالفن من مجرد إعلانات بسيطة لأعمال فنية انعكاس للتحولات الأوسع في مجال الإعلانات والتصميم والتعبير الثقافي. كان الفنان الفرنسي البارز جول شيري أول من أنتج بوسترات ملونة في ستينيات القرن التاسع عشر، مستخدماً تقنية الطباعة الحجرية اللي ابتكرت في القرن الثامن عشر. بعد فترة قصيرة برز عصر الآرت نوفو أو الفن الجديد ما بين تسعينيات القرن التاسع عشر حتى عام 1910 تقريباً، وهالشي ساهم بإطلاق موجة جديدة من البوسترات اللي روجت للمسرحيات والأوبرات والعروض الفنية. وفي العشرينيات حتى الأربعينيات من القرن الماضي كسبت حركة الآرت ديكو شهرة كبيرة بتصاميمها الهندسية وألوانها الجريئة بمدن مثل باريس ونيويورك. إلى جانب الترويج للفعاليات الثقافية، كانت بوسترات الآرت ديكو بتروج لمنتجات استهلاكية مثل السيارات والأدوات المنزلية وماركات الأزياء. وبالوقت نفسه بدأ العصر الذهبي للسينما المصرية، واللي كان له تأثير كبير على الثقافة البصرية بمختلف أنحاء العالم العربي، خاصة بمجال التصميم الجرافيكي وفن البوسترات. بالبداية اتبعت تصميمات هالبوسترات الأساليب اللي كانت رائجة بهوليوود بهداك الوقت، لكن مع اكتساب الأفلام المصرية للغة بصرية مميزة اتطورت معها أساليب المصممين اللي اشتغلوا على الترويج لهالأفلام. بس لحظة، خلونا نحكي أكتر عن تعريف البوسترات. تهدف البوسترات لجذب انتباه الجمهور المستهدف وإقناعه بشراء سلعة أو منتج ما، بالإضافة لتثقيفه وتحفيز تفاعله مع حدث أو فعالية معينة. العنصر البصري بالبوسترات لازم يكون لافت وجريء ليبرزها بالشكل المطلوب، وعادة ما بتتضمن نص بيعزز الصورة وبيضمن الحجم الكبير للملصق سهولة قراءة النص من مسافة بعيدة. على عكس اللوحات الفنية بالمتاحف اللي تعتبر أعمال فنية منفردة، بتنافس البوسترات بعضها البعض لجذب انتباهك أنت كمتلقي. ارتبط ظهور البوسترات بصعود الرأسمالية ونمو الاقتصاد، حيث أنتجت البوسترات لبيع السلع الفاخرة والمنتجات المتنوعة مثل الأدوات المنزلية والأطعمة والمشروبات والخدمات الترفيهية، وكمان لتشجيع السفر بهدف الاستجمام. لكن الأمر ما بيوقف هون، ففي الفترة اللي سبقت الحربين العالميتين الأولى والثانية أدركت الحكومات بأوروبا بسرعة تأثير الدعاية لأغراض سياسية خلال الحروب، وكان التركيز الأساسي على الحس الوطني بالبوسترات السياسية الأولى. ففي فرنسا دعت البوسترات المواطنين لدعم القروض الحربية، مثل ملصق جول فيفر عام 1916 اللي حمل شعار سننتصر عليهم. وفي إنجلترا دعت البوسترات الرجال للالتحاق بالجيش مع بدء التجنيد في عام 1916، وأبرزها ملصق ألفريد ليت عام 1914 اللي حمل عبارة بلدك تحتاج إليك. أما في ألمانيا فروجت البوسترات للنزعة القومية من خلال تصوير الأعداء بصورة سلبية، مثل بوسترات مناهضة للبولشفية. البوسترات وغيرها من أشكال التصميم الجرافيكي مو مجرد أدوات للدعاية، بل كانت أيضاً رموز للتضامن والمقاومة، وحملت معاني سياسية عابرة للحدود. من الأمثلة على هالشي هي نهضة التصميم الجرافيكي الثوري في ستينيات القرن الماضي بالعالم العربي، وخصوصاً البوسترات والمنشورات اللي دعمت المقاومة الفلسطينية ضد الاحتلال. من أبرز الصور بهالبوسترات كانت صورة الفدائي المتمثلة بشاب فلسطيني يحمل بندقية ويرتدي الكوفية، واللي بترمز للمقاومة، حيث ارتبطت هالصورة برموز مشابهة ظهرت بحركات أخرى مناهضة للاستعمار لتجسد فكرة المناضل من أجل الحرية. بتعبر البوسترات عن التاريخ وبتجسده من خلال إنشاء سجل بصري لأحداثه، فهي بتلعب دور مهم بالتواصل والحفاظ على النصوص الثقافية وتوثيق الأفكار والقيم والمعلومات. وبالعصر الرقمي الحالي يمكن اعتبار الميمز النسخة الحديثة من البوسترات، وهي صور أو نصوص سريعة الانتشار والتداول على منصات التواصل الاجتماعي. وبالرغم من أن البوسترات ما عادت الشكل الرئيسي لوسائل التواصل الجماهيري، إلا أنها ما زالت بتأثر بشكل كبير بمجالات مثل السياسة والناشطية الاجتماعية. إذا حبيتوا محتوانا لا تنسوا الإعجاب بالفيديو ومشاركته مع أصدقائكم والاشتراك بالقناة.
بتقدروا كمان تساعدونا بإنشاء محتوى جديد عن تاريخ الفن العربي من خلال دعمنا على صفحة باتريون الخاصة فينا.